جاءني في يوم ما ربما قبل اكثر من سنة احد الشباب المؤمنين متورع ويسأل عن مسألة شرعية في مسألة مما ترتبط بالملاعب الرياضية بطبيعة الحال. يقول قال لي فيما قال انا لاعب كرة قدم وان كرة القدم تسري في دمي. قلت له وين كان مو لطيفة بالعامي اكل قرقري احسن لك حبيبي. والسبب الفقهي الاساسي في ذلك باختصار انها العاب غير منتجة اجتماعيا، لا تعتبر من التجارة والانتاج والاسترباح المشروع، ولا ينتج منها طعام ولا شراب ولا لباس ولا بناء ولا علم ولا تكافل اخلاقي ولا تكافل اجتماعي، وانما هو مجرد اللهو وقتل الوقت ليس اكثر من ذلك. وبذل المال في سبيل ذلك حرام وسحت.